معلم من بعد اذنك اعطيني كرتونة شاي وربطتين خبز. إيه مو تكرم عينك. تفضل. هيا نختبر إذا كنت تحب الله. أغمض عينا واحدة، ضع like، ضع اشتراك، اكتب الله مرتين في التعليقات. مبروك، أنت تحب الله. تفضل. لك نعم، وين راحوا المصاري؟ هنا مصاري؟ لك قبل شوي كان بجيبي مصاري، وين راحوا ما بعرف. ما بتعرف مو؟ انتوا ما بتبطلوا العادة، هات الاغراض ولا لا؟ معلم والله العظيم ما معي غير المصاري اللي طبوا مني، هذا الخبز والشاي لاولادي، الله يوفقك. ولك يا حرام، انا شو عملت؟ سرقت منه المصاري وطلع بده يجيب فيه خبز وشاي لاولاده. احسن شيء او ما ادفع عنه الحساب. ولا يهمك معلم، خلص انا رح ادفع عنك الحساب. الله يجزيك الخير، وعلى الناس لبعضها. شد حسابه معلم. 25000. تكرم عينك، تفضل. شو هاد؟ عم تعطيني مصاري مزورة؟ عم تضحك علي؟ شو مزورة؟ لعبش انت غبي، مفكر حاله بده يسرقني، لك انا ملعب الحرامية كلها على اصابعي.